صباح الخير، كي راكم شيرات؟ لاباس؟ راكم غاية؟ صحة مليحة؟ كي صبحتوا خياتي؟ اصبحنا هنا خياتي على فنجان كيما العادة والعوايد، راكم تعودتوا على ام هند بفنجانها القهوة تاع الكحله. وهنا كنت خادمه حبيبات تاع كرواسون ووجدتهم، خدمت بالعجينه. وهنا كيما شفتوني مع حبيبات تاع كرواسون، كانت عندي شوية زبدة تاع مورقه، خدمت عجينه مورقه، درت شوية تاع كرواسون ودسيت الاخرى للدخول المدرسي ان شاء الله للذراري يستقهووا بها. كما شفتوني هنايا خياتي نبداو نهارنا كما قلت لك، نهار ثقيل في الواعر. خدمت، كنت وجدت شوية تاع خراجه. هنايا جيت معاكم للكوزينه، كما قال لك كملنا قهوتنا وغسلنا ماعينا وعصبت راسي حبيبتي، وجينا هنايا حبيبتي كما قال لك الطابليه وتحصاب الراس فيها. وغدوه دخول المدرسي ان شاء الله دخول موفق كاع لوليداتنا ووليدات كاع المخلوقات ان شاء الله. قلت ندير لهم حبات تاع خراجه يستقهووا بها الصباح مع حبات تاع كرواسون. هنا كانت عندي مقادير كمية قليله، درت ربعه تاع بيض، درت فيها كاس تاع سكر، كاس تاع زيت، شوية vanille، زوج مغارف مايزينا، 1.5 خميره، كيما نقول لك حلوة تاع اللمبوط. ايوا هذه هي. والسر تاع الخراجه باه يجيك مقرمشه، فيها نص كيلو تاع حليب، وكاين اللي تبغي تخدم باللحظة دير فيها زوج مغارف تاع لحظة. انا ما عنديش اللحظة، كما تعرفوا المقادير اللي في الدار راني نخدم بهم اللحظة، كما قال لك ربي يجيبها من جهة واحدة اخرى. اللي عندهم اللحظة يديروا زوج مغارف تاع لحظة. والكاطو تاع الزيت تبغي ال vanille، لا عندك، انا عندي liquide ما عنديش البودره، درت غير liquide قلت لكم، وزوج مغارف تاع مايزينا، خلطتها مليح مليح ودرت شوية لمتها بالفارينه. الفارينه هنايا تخليها تتلصق، ولا عندك قشور الليم ولا شي عندك ديري. انا راني سرعت لكم هنايا الفيديو في ما يجيكمش ثقيل. وما ننساش الرشه الاولى تاع الملح، انا دائما تاع رشه تاع ملح هي اللي تعدل لك الكاطو تاعك. خلطتها مليح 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 وبديت ندير في الفارينه وخليتها شوية متماسكة. تليقي تكون شوية تتلزق، راكم عارفين اختي تليقي تخدمي كما قال لك، تتحايلي مع الوقت، تصنعي حبيبات لوليداتك، تصنعي كما قال لك تحرزي بهم روحك، هذه هي. وما كما قال لك تقطع لك كمية لاباس بها وتشد لك تاع يومين ولا 3 ايام، فيها خير وبركة حبيبتي، تاكلي وتوكلي حبيبتي، هذه هي. درت هنايا قلت لكم وحده ودزت معاها نص تاع خميره، خاطرش كان ضعف البيض ديري زوج تاع خميره، انا ما ضعفش البيض، عندي 4 اللي كانوا في الكوزينة، والله غير 4 كما قال لك الحاضرة حضرت درتها. l'essentiel ما خليش ولادي يخرجوا هكا كينا، ولا تروحي تشري، ولا كي تكون حاجة مصنوعة في الدار تعرفي روحك شكي تخدمي فيها، وصوالح الدار ماشي كيما تاع برا، تتعودي كما قال لك عودي وليداتك على صوالح تاع الدار حبيبتي. على بالي بلي تقولي لي راكي انا راني فنيانه اكثر منك. لمتها وخليتها تتماسك شوية، يعني تليق تلصق شوية في تعود تجيك la pâte تاعها ما تغبنكش. اللي عندك الا عندك الماشينه حبيبتي، انا عندي الماشينه mais المحقون ما بغاش يجيني في الماشينه، جاني كبير. انا الماشينه تاعي ما عندهاش محقون، غير سلفتو mais ما جانيش على الماشينه تاعي. يعني لا عندك الماشينه حبيبتي كي تخدمي بها وتريحي عظيماتك، ما عندكش حبيبتي عبزي بصبعك، ديري كيما حالتي، ما عليك غير كيما قال لك عبزي بصبعك وتصنعي plat لوليداتك ولا لداركم ولا لروحك ولا تسلكي بها الحالة. هنايا راني قلت لكم خليتها تتلاصق، حطيت ال plat تاعي وخدمت حبات مدورين وخدمت حبات كي ال gaufrette. ان شاء الله نكون شاهد خياتي، وان شاء الله الهدف تاعنا كما قال لك واحد يتعلم من واحد. وكي تشوفي هذا الروتين حبيبتي تعصبي راسك وتعانديني اختي، هذه انا الهدف تاعي تعانديني، هذا ما كان. شاهد حبيبتي في الجنة ان شاء الله، ودخول موفق ان شاء الله كاع للوليدات والخدامات، ربي معاكم ان شاء الله وربي يعينكم. وحاجه واحدة نقولها لكم، ما ضلوش تبريزوا في الدراري تاع surtout تاع الغلافات. حوجي انا الغلافات وحده تقولها تجيب احمر والاخرى تجيب اخضر والاخرى تجيب. كما قال لك والقليل المسكين ربي معاه. كونوا متساهلين مع الدراري اللي يكونوا عندهم ولا ما عندهمش، ولا ماشي كاع. و surtout السنة راها كما قال لك ربي يكون مع كل واحد. كل شيء غالي والله، غير كل شيء غالي، ما تصيبيه وين تصدي للبستهم، تصدي تشري لهم المحافظ، الكتوبه، surtout اللي عندها زوج وثلاثة وربعه اللي يقروا، ربي يكون معاها ان شاء الله. والله العظيم غير ربي يكون معاها في المستعين. هنايا خدمت حبيبات، درتهم كي تروري بهذا الشكل يشد لك شغل، يشد لك la forme تاع الخراج. ومن بعد درت قلت لكم جبت المحكون هذا تاع ال gaufrette تاع كما قال لك هذا تاع خالتي ملحيت اللي دارت الدار راها في شحال من عام، يعني هذا المحكون خدموا به كاع العائلات. كما قال لك هذا راه في التاريخ، راه مدقدق مواسي، mais قاعد la forme تاعه خراجه، يعني كتجي الكاطو تاعه شابه يبغوها. انا نبغي هذا الكاطو والله غير نموت عليه، surtout مع قهوة حليب ولا قهوة كحلة ولا يا تبريدي يا تبريدي. من صابكم كما قال لك عندي هيا اللي قريبه تجي تدي حق ماذا قبل ما يكمل. كما شتوني هنا طيبتو، انا نبغي كلشي احمر. كان لي و partagيته درته ال live في التيك توك، نقول لخياتي شهيتكم في الجنة. تقهويت به والله غير تقهويت به، خرج ما شاء الله. كملت وروحت درت فطوري، يعني كان عندي روتين شوية في الواعر، راكم عارفين اليد واحدة ما تصفق. هنا العجينة درتيهم غير كما قال لك خبزه ولا كسره محشيه، غالب ما قديتش والله ما طقت. عمرتها لهم، درت زوج كيلات فرينه، شوية ملح وشوية زعتر وشوية ملح، ورونت الحالة، وخلي مغرف خميره تاع كسره، وخليتها خمرت. ومن بعد درت عقده، درت dinde hachée، درت شوية بصل، مكسيتهم كاع ورحيتهم شغل كل محاجب، وخدمتهم كل خبز محشي، درت وحده في وحده. هنايا حليت الخبز الاولى ودرت العقدة، ويعني خبزه مقلشه، ماشي بمعنى كلمة خبز محشي، يعني خبز محشي مقلش. ربيت عليها شوية تاع فرماج والحشو ربيت فيه شوية شحم، يخرج ما شاء الله. تحسبي روحك راكي تاكلي في ساندويتش، والله غير تحسبي روحك راكي تاكلي في ساندويتش. درت لهم هنا شوية تاع سلاطه، راكم عارفين كي تكوني غير تسلكي برك اللي كاينه في الدار تحطيها. المهم نعمر لهم الطابله باش يشبعوا. كانت عندي شوية تاع شوربة، كان عندي شوية حبه تاع دنجال قلي هنا شويتها وخدمتها سلاطه، حاجة تاع سلك ومدلهم. المهم يسكتوا. mais الخبزة ما خرجت ما شاء الله، والله غير خرجت ما شاء الله. هنايا شغل بيتزا راه جات خفيفة، جات طيبتها غير في ذيك تاع في المقله ذيك تاع الطاكوس، وسلكت الحالة. نقول لكم خياتي شهيتكم في الجنة ان شاء الله، وربي يكون معاكم، واني حاسنه كاع عاونكم ان شاء الله. الا عجبكم الفيديو، المشتركات الجدد اللي دخلوا عندي نقول لكم مرحبا بكم وتحياتي لكم. المشتركات تاوعي اللي راهم موالفيني نقول لكم ها عوده ميمونة ان شاء الله، ودخول موفق ان شاء الله. راني هنايا، راني وليت لكم دروك النشاط، هما النشاط عصبي الراس حبيبتي، كيما قال لك طابليه وفتيته غوج حبيبتي وسلكي، هاي اللي قلك دروك النشاط. ان شاء الله نكونوا كاع يد في يد. وهنايا كانت عندي اختي كما قال لكم الشقة للشقه، جيت خدمت لها les mèches، قلت والله غير نشارك معاكم الفيديو نتاعي درت اليوم برك. خرجت لها les mèches وخدمت لها هنايا كما قال لك اللي يكون تابعه شقه تابعه هايوا. وفطرت نقولها بصحتك حبيبتي وربي يخليك ان شاء الله. نقول لكم خياتي تهلاو في رواحكم، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر. ما تنساوش الاشتراك بغير j'aime، راه باطل ما ولا بالدراهم لا والو. نقول لكم ربي يخليكم، المشتركين تاوعي كاع نحبكم، الجدد القدام اللي دخلوا دروك اللي بيدخلوا من بعد، نقول لكم bisous، تهلاو في رواحكم. والامهات ربي يعينكم، دخول موفق ان شاء الله يا رب العالمين. النجاح لوليداتنا كيما داروا، كيما قال لك كاع راهم وليداتنا، اللي عندها ولد ولا عندها بنيه ربي يكون معاها ان شاء الله. ودعوا لهم ان شاء الله بالخير. هذا ما نقول خياتي، نقول لكم بقاو على خير، نتلاقاو في كاش روتين ولا في كاش عفسه واحدة اخرى. مع السلامة.